وهناك ينادي أصحاب الجنة أصحاب النار بنداء عظيم، ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. وما أعظم حسرة أهل النار عند ذلك الموقف، حيث يعلمون أن أهل الجنة قد وجدوا النعيم المقيم، الذين كان أولئك الكفار الذين كانوا يكذبون به في الدنيا، وفي نفس الوقت قد وجدوا الجحيم والعذاب والنكال في النار والعياذ بالله، فيعظم صياحهم ويعظم ألمهم ويعظم عذابهم.